سارة، انت عارفة عن ايش فيديو اليوم؟ عن ايش بدنا نحكي؟ اكيد عارفة. احنا كنا بنحكي امبارح يا هاي الاشياء. صح، لما كنا بنحضر اللي هو عن انواع الشخصيات. صح. وهذا موضوع كتير حلو، انواع الشخصيات اللي راح نحكي عنها اليوم، شخصيات الاطفال وبتهم الكبار كمان. طيب انت من اي نوع من هاي الشخصيات تتوقعي حالك؟ شوفي هاي again زي ما قلنا كنا نحكي فيها امبارح. I don't believe في واحد انه النوع شخصية واحدة، مثل ما بتقدري تقولي أنا بس sensitive. صح. أنا شخصيتي إيش يعني في العربي حساسة. وبس هاي بس هاي صفاتي. لا، كلنا إلنا نسب. مثلا صح. ممكن أنا 50% حساس، 25% سيريس. نعم. و25% مبدع أو عنيد أو حرك أو كلها ميكس، ما في واحد 100% نوع واحد. صح، وأنا بأيدك I agree with you. عشان هيك فيديو اليوم لما إحنا بنحكي عن أنواع شخصيات الأطفال، ما في طفل فيه كل هاي الصفات. في طفل زي ما قلتي فيه نسبة عالية من صفات شخصية معينة، الشخصية الثانية فيها نسبة أقل. بس الواضح عنا عشان هيك بنقول شخصية الطفل مرح أو عنيد، لأنه هاي أكثر صفات واضحة عنده. طب بدك تعرفي شو شخصيتي؟ بدك تعرفي شو شخصيتي أو my personality؟ إيش هي؟ أنا بتوقع بين حساس ومرح. أنا كتير حساسة، بس بنفس الوقت أنا كتير إنسان مرح، بحب الحياة، بحب الناس، مبدعة. يعني هيك بحس حالي في صفات حلوة كتير. عندي قول، عندي مرات يعني بكون عندي أكتر من قول بحب أعملهم بنفس الوقت. فأنا من الشخصيات العنيدة شوي هيك لما تيجي لأهدافها بالحياة. I think it's more determined. كلمة عنيد الناس دائما باخدوها بالسلبي. صح. بس هي كلمة عنيد إذا بدنا نيجي للواقع، لا، عنيد بيجي معناها حلو، إنه أنا لما عندي قول أو بدي شغلي بالحياة بضل وراها حتى أعملها، فهذا جانب إيجابي إلها. يلا نبدأ. أول شغلة بدي أرحب بكل اللي انضموا لقناتنا الجديدة من كل العالم من وين ما كانوا، لأنه عيلتنا الصغيرة إن شاء الله قاعدة بتكبر فيكم. فبحب أشكر كل اللي اشتركوا بقناتنا، كل اللي ضغطوا على الجرس عشان يوصلهم كل فيديو جديد، واللي لسه ما اشتركوا برضو بيقدروا يحضروا فيديوهاتنا، يكبسوا على الاشتراك، هاي الكلمة المكتوبة بالأحمر، يضغطوا على الجرس عشان يوصلكم أحلى فيديوهات اللي بنعملها دائما. فيديو اليوم بحكي عن أنواع الشخصيات وكيفية التعامل معها. ولما بقول عن أنواع الشخصيات أنا هنا بحكي عن الأطفال لعمر 5-6 سنوات، وكمان هاي أنواع الشخصيات بتقدروا أنتوا تطبقوها على الكبار وتشوفوا كيف تتعاملوا معهم. أول شغلة لو بدنا نقول شو معنى كلمة شخصية؟ الشخصية هي عبارة عن صفات إحنا بنورثها من أهالينا. يعني أنا أخذت صفات أو جينات من أمي ومن أبوي، هاي الجينات مع بعض هي اللي كونت شخصيتي. طيب سؤال، الجينات لوحدها هي اللي كونت شخصياتنا ولا كمان البيئة أثرت على شخصياتنا؟ طبعا العلم بقول الجينات مع البيئة تنينهم بيلعبوا دور مهم في تكوين شخصية، سواء كنا أطفال أو إحنا كبار. شو النسبة؟ أنا قريت دراسات كتيرة. أهم شغلة إنه البيئة إلها تأثير كبير على تغيير جيناتنا. هلا بقولكم كيف. فتقريبا في دراسات بتقول 50-50، يعني 50% بناخده من الجينات و50% من الخبرات والبيئة اللي حوالينا بأثر على شخصيتنا. في دراسات بتقول ممكن الانفايرمنت أو البيئة بعطوها نسبة أعلى، تقريبا 70% بتأثر على شخصياتنا. كيف وليش؟ هلا مع بعض رح نعرف. هلا كيف الجينات والبيئة، قبل ما أقول لكم أنواع الشخصيات بدي أعطي هيك إكزامبل بسيط كيف الجينات وكيف الانفايرمنت بتغير عمل الجينات. قريت قبل فترة في طفلين توائم انولدوا لعائلة، هدول الطفلين واحد ضل مع أهله في بلد معين عاش معهم، وواحد تبنته عيلة في بلد أجنبي. هلا اللي ضل مع أهله، الأهل كانوا أصلا عندهم مرض ضغط وسكري، فاللي ضل مع أهله تقريبا على عمر 30 بلش يظهر عنده أمراض ضغط وسكري وبلش يأخذ أدوية. اللي عايش برا، الطفل التوأم الثاني اللي أخذته عيلة وعايش برا، عنده نفس جينات أخوه أخذوا من أهلهم، الجينات تاعت المرض الضغط أو السكري. اللي عايش برا ما انصاب بهاي الأمراض على عمر 30. ليش؟ لأنه البيئة اللي هو عايش فيها أو الانفايرمنت اللي هو عايش فيها أثرت على جينات المرض عنده وما ظهرت. فزي ما قلت لكم الانفايرمنت بتغير بالجين اكسبريشن.
قبل ما تحكي لنا هنا أكتر عن هذا الموضوع، حابة أشرح شغلة بسيطة. هلا شخصيتنا، طريقة معاملتنا مع الناس اللي حوالينا، طريقة مفهومنا للعالم تيجي من الجينات تبعتنا، وهاي الجينات بتيجي من وراثتنا. بس في إشي تاني غير الوراثة بيأثر على الجينات تبعونا، في إشي اسمه epigenetics، علم ما فوق الجينات. هاي بتعني انه في تغيير في الجين اكسبريشن، يعني النشاط الجيني. هلا احنا في الدي ان اي تبعنا عندنا كتير كودز، في كود للامراض القلب وفي كود للامراض العقليه. ممكن واحد في وراثته يكون عنده كود للاكتئاب، بس هذا الكود بيقدر ينطفي في تاثير الابيجينيتكس، يعني الانفايرمنت تبعنا، شو بناكل، كيف بنعتني في جسمنا، بيغير في التعبير الجيني. يعني بنقدر نطفي certain codes ونضوي كودز تانيين. يعني الابيجينيتكس، العلم ما فوق الجينات اللي هي النشاط الجيني، بتقدر تأثر على صحتنا الجسدية العقلية وشخصيتنا. وهلا بنرجع للفيديو تبعنا. هلا بدنا نحكي عن أنواع الشخصيات، وأنا هون بدي أركز على الأطفال وكيف التعامل معها. أهم شغلة إمتى تقريبا بتبدأ تظهر، خلينا نقول، المعالم البسيطة من شخصية طفلي. بتبدأ تقريبا الدراسات بتقول من عمر 6 شهور ل9 شهور بنبدأ نشوف هيك معالم بسيطة، يعني ببين زي ما بقول الطفل الهني من الطفل البكي كتير. هلا امتى بتتوضح اكثر؟ بعد عمر التودلر او بعد عمر 18 شهر، لما يبدا الطفل يحكي تبدا معالم الشخصيه توضح شويه. على عمر 5 سنوات بتبدا المعالم الرئيسيه لشخصيه الطفل تتكون. مشان هيك اذا بتتذكروا بالفيديو الماضي كنا نحكي عن الدماغ وعن تطوره، انه اول 3 سنوات من عمر الطفل مهم كتير نعرضه لخبرات ايجابيه متنوعه، لانه الدماغ تاع الطفل بنمو بسرعه. على عمر ال5 سنوات زي ما قلت لكم بتبدا تتطور الاجزاء الثانيه من شخصيه الطفل، اللي هي من ناحيه اللغه، من ناحيه التفكير، من ناحيه نمو العضلات. مشان هيك احنا بنركز على اول 5 سنوات من عمر الطفل كيف نتعامل معها. هلا في ناس كثير بيقولوا لي انت بتحكي وما كنا ربينا اولادنا كبروا هي ما شاء الله وما احلاهم كويسين. صح كلنا ربينا اطفال، بس اتذكروا هلا بلاش اقول اطفالكم، انت تطلعي على جوزك، على اخوك، على ابن عمك، طلعوا لي على الشخصيات اللي حواليكم، هل هي كلها شخصيات بالفعل رائعه وسهل التعامل معها وباخذوا الامور بسهوله وما بيعصبوا وما بيزعلوا ومشاكل عندهم باخذوها بطريقه سهله؟ طبعا لا، لاني انا بسمع من الكلاينتس اللي عندي او الزباين اللي بيجوني الاهالي في مشاكل كثيره مع الناس لما بتنمو. ليش؟ لانه السبب من البدايه اهالينا ما انتبهوا لنا واحنا صغار، ما زودونا بهاي الخبرات الايجابيه المهمه اللي راح تعلمنا مهارات مشان نستخدمها بعدين في حياتنا. وهلا بدي احكي عن انواع الشخصيات. طبعا انا لقيت دراسات كثيره وتفصيلات كثير وتقسيمات للشخصيات، بس انا اللي بحاول اعمله بالفيديوهات تاعتي اني ابسط لكم المعلومه قد ما اقدر عشان يستفيد منها الكل. فأنا هون راح أعطيكم 4 شخصيات، طبعا في أكثر من هيك، أنا حاولت أجمع الصفات في 4 شخصيات تقريبا. هلا أول شخصية ممكن تكون شخصية طفلة، اللي هي شخصية الفن واللافينج، يعني الشخصية المرحة والمحبة. هدول شي صفاتهم بحبوا الحياة كتير، ناس مرحين، بحبوا يبسطوا الناس اللي حواليهم، بحبوا الإبداع والابتكار، بحبوا يتحركوا كتير، يعني شخصياتهم بنسميها حلوة. طب هاي الشخصيات كيف أنا بدي أتعامل معها؟ بما إنه هم بحبوا يبسطوا الناس اللي حواليهم وشخصياتهم مرحة كتير، هذا النوع إذا عندك ولد من هاي الشخصية ما بتقدر تعلمه إلا أي سكيلز جديدة أو أي مهارة جديدة إلا عن طريق التشجيع والمدح. كتير بمشي مع هذا النوعية من شخصية الأطفال. أي مهارة بدي أعلمه إياها بالأول لازم أمدحه، أقول له شوف ماما أنت هيك بطل، بتعرف بسرعة وبتساعدني في ترتيب البيت وبتساعد إخوانك، شو رأيك هلا نعمل هاي الشغلة؟ فأنا بمدحه وبشجعه عشان هو بتعلم بهاي الطريقة. وهلا بدي أحكي عن الشخصية الثانية اللي هي بسموها الشخصية السيريس، أو إحنا بنسميها بالعربي الشخصية الجدية. هدول الأطفال أو هذا الشخص بيكون شو صفاتهم؟ أهم شغلة بيكونوا ناس منطقيين وناس بيحبوا الكمال بشغلهم. كيف؟ في أنا لما بشتغل مع الأطفال هلا بعطيهم مجموعة مواد يرسموا أو يلونوا أو يلزقوا. في أطفال بيمسكوا هالمواد الموجودة عندهم بلزقوها على الورقة وفي دقيقتين بعطوني إياها.
في أطفال بضلهم يقصوا، مثلا بعطيه ريشة بدي يلزق لي إياها على ورقة، فبتلاقيه بقص الورقة، بلزق، بتاخد منه وقت طويل وهو بيعمل في الأكتيفيتي. ليش؟ لأنه هدول الأطفال الجديين بحبوا كتير إنهم يكونوا بيرفكت، بحبوا الكمال في شغلهم. فهدول الأشخاص أو الأطفال، إذا عندك طفل من هاي النوعية اللي هو بيكون بحب المنطق وشخصية مستقلة كتير، يعني بحب يلبس لحاله، بحب ياكل لحاله، ما بحب حدا يساعده، وبحبوا الكمال، هدول الشخصيات. طب أنا هاي الشخصية كيف ممكن أتعامل معها إذا عندي طفل أو ابني بهاي الشخصية؟ هدول الشخصيات ما بحبوا تتعامل معهم بالعواطف، بحبوا تتعامل معهم بالمنطق، مع إنه طفل صغير بميز. كيف يعني؟ يعني بفوت بلاقي غرفته مبربشة لابني اللي عمره 3-4 سنين، باجي بقول له ماما حبيبي أنا بحبك، معلش ترتب غرفتك. شخصية هاي الأطفال ما بمشي معها هذا، هدول بيشتغلوا بالمنطق. باجي بقول له بدي إياك ترتب غرفتك ماما، بتعرف ليش؟ لأنه في ألعاب على الأرض، لو أنت تشلبكت بهاي الألعاب راح توقع لا سمح الله، ممكن تنجرح، ممكن تنأذى، فعشان هيك أنا بدي إياك ترتب غرفتك. أنا بالمنطق بتعامل معه إنه هاي الشغلة ممكن تأذيك. فهدول الأطفال نتعامل معهم بالمنطق مش بالعواطف. وهلا بدي أحكي عن الشخصية الثالثة، بسموها شخصية الديتيرميند أو الشخصية العنيدة اللي عندها إصرار قوي. هدول الأطفال بيكونوا عنيدين، بيكونوا حركين، بيكونوا يحبوا الشغلة اللي بتعطيها إياه بيحب يعملها ويخلصها، ممكن يعملوا أكثر من شغلة أو أكثر من هدف بنفس الوقت. هدول الأطفال شو بيحتاجوا منا؟ كيف أنا ممكن أتعامل معهم؟ بما إنه هو عنيد وحرك، أنا ما بقدر أعلمه أي مهارة إذا بجيب العناد، لأنه هو عنيد وأنا عنيد ما بزبط. فأنا بدي أجيب بمفهوم المنطق، فبقول له فكرتك حلوة، عمرك فكرت لو زدنا على هاي الليجو اللي أنت بتعملهم، لو زدنا عليهم كمان قطعتين، عمرك فكرت شو بصير؟ فأنا إذا بدي أعلمه مهارة معينة باجي أنا بسأله إياها بطريقة هيك حلوة وبسيطة، وما بجي بطريقة العناد لأنه ما بستفيد. فكتير مهم أفهم شخصية طفلي وأفهم كيف المدخل لإلها والتعامل معها عشان أزوده بأحسن الخبرات الإيجابية بعمر مبكر. وهلأ آخر نوع من أنواع الشخصيات بدي أحكي عن شخصية السنسيتيف أو الهادي. هدول بسموهم easy going و peace maker، يعني سهلين في التعامل معهم، إذا بتقول له شغلة برد عليك. وبسموهم peace maker يعني صانعين سلام، ما بيحبوا المشاكل، ما بيحبوا الإزعاج، دائما بحالهم. هدول الشخصيات كمان من ميزاتهم انهم بطيئين لما انت تعطيهم شغله معينه يعملوها. ساره ليش ضحكتي؟ لانه انت فيك من هاي الشخصيات. يعني بدي اقول لكم هدول الاطفال اللي بنسميهم السنسيتيف، اذا بتقول له رتب غرفتك بترجع له بعد ربع ساعه بتلاقيه بعده ما رتبها. ليش؟ لانه هدول بحبوا التخطيط كتير وبياخذوا وقتهم لما تعطيهم اي مهمه. فهدول الأطفال أهم شغلة ننتبه إنه ما بيحبوا الإزعاج والزعل، فدائما بالبيت نحاول نأمن لهم غرفة هادية أو كورنر هيك زاوية، لما يحسوا إنه البيت فيه إزعاج كتير أو في مشكلة معينة بيحبوا يلاقوا مكان هيك هادي يقعدوا فيه. فهدول الأطفال مهم كتير نتعامل معهم بهدوء مش بعصبية. أي مهارة بدي أوصل له إياها بدي أقعد معه أتحاور أتناقش عشان أوصل له إياها. وهلأ بدنا نقول مين أهم شخص بحياة الطفل بيساعد على نمو شخصيته وتطورها؟ أكيد الأهل هم نمبر 1. أهم شيء الأهل كيف يتعاملوا مع الولد. ولما بقول الأهل هون بدي أتحيز شوي لجانب المرأة، فالأم إلها دور كبير بحكم إنه الأم بتحب هيك تظهر العواطف الحنية، تقعد مع الأولاد فترة طويلة، فهي إلها تأثير كبير على الأطفال. مين بيأثر كمان بنمو شخصية الطفل وتطورها؟ المدرسة أو الحضانة. فهون بدي أجي لهذا الجانب، كتير مهم أختار المدرسة أو الديكير اللي بدي أحط ابني فيها، لأنه زي ما بتعرفوا الانفايرومنت بتأثر بتطوير شخصية الطفل. والطفل إذا بقعد 4 ساعات أو 7 ساعات بالديكير شوفوا قد ايه بتعلم منها. فكتير مهم أعرف البيئة اللي بختلط فيها ابني، مين معلماته، كيف بدرسوه، مين الأطفال الموجودين معه بالصف، شو بتعلم منهم. فكتير مهم أركز على اختيار الحضانة أو الديكير والمدرسة. ودور الأم ما ننسى إلها دور كبير في صقل وتكوين شخصية الطفل.
وهلا بدي احكي عن شغلات بسيطه تساعد في تطوير شخصيه الطفل. طبعا العوامل اللي بتساعد في تطوير شخصيه الطفل عوامل كتير. بدي احاول اختصر لكم هيك، احكي عن اكمل نقطه بسيطه. اهم شغله عشان اطور شخصيه ابني بدي اعوده الحوار والمناقشه، يعني بدي اقعد مع ابني احكي معه، اساله حتى لو هو ولد صغير، اي شغله بدي اعملها، اي مشوار بدي اروحه لازم اناقشه، اساله شو رايك. وتاني شغلة لازم أعطيه دائما تشويسز، خيارات، مش دائما أنا أفرض رأيي عليه. خلص بدك تلبس هاي اللبسة لأنه طالعين نزور بيت عمك، بلكي ما بحب هالطفل، فأعطيه خيارين، لبستين، ماما شو بتحب تلبس، هاي ولا هاي. هاي شغلات أنتم بتحسوها بسيطة بس هي بتأثر في نمو شخصية الطفل. وفي شغلة كتير مهمة بتأثر في شخصية الطفل اللي هي موضوع القراءة، وهذا حكينا عنه كتير، إنه أنا أقرأ مع الطفل، أحاوره، أحاول أوسع من خياله من مداركه لما بقرأ له قصة معينة، لما بسأله عن أحداث معينة، وأحاول أربطها مع الواقع اللي هو بعيش فيه. هاي بتنمي كتير الذكاء عند الطفل. واخر شغله بدي احكيها اللي هي نعرضهم لتشالنج مش لستريس، يعني اعرضهم لتحديات كثيره مش لضغط. في فرق بين تحدي وبين ضغط. يعني بيجي ابني اللي عمره 3 سنين انا ممكن اعرضه لتحديات اكبر من عمره، انه هو ممكن يعرف بعض الاحرف، انا ممكن اعطيه اكثر من حرف يربطهم واعلمه ممكن يحكيهم كلمه. هلا هذا تشالنج بالنسبة للولد، بخليه يفكر أكثر، بوسع هيك مدارك الطفل. بس ما أعرضه ستريس وإجبار يعني ضغط. إذا بشوف الطفل صار overwhelmed يعني بطل قادر يتحمل، بوقف. دائما التحديات الإيجابية بتخلق عند الطفل هيك قدرة من الإبداع والتفكير في حياته، بتعلمه مهارات كتير حلوة. وهلا زي ما شفتوا الأربع أنواع من الشخصيات اللي حكينا عنها، اللي هي الشخصية المرحة والمحبة، الشخصية الحساسة، الشخصية اللي عندها عزيمة قوية، والشخصية الجدية. ما في وحدة تقولوا لي أنا ابني عنده هاي الصفات يعني أحسن، ابني حساس أحسن من الطفل العنيد. لا، كل طفل عنده إيجابياته وسلبياته. المهم إحنا نعرف نتعامل مع كل إيجابية وسلبية في حياة الطفل. الإيجابيات بدي أعززها وأنميها، والسلبيات إذا أنا شايفة إنه هاي الصفة في طفلي مش كويسة أعلمه مهارات برجع بأكد عليها، اللي هي أعرضه لخبرات إيجابية، أعلمه مهارات حلوة وبسيطة، عشان هاي المهارات اللي بتعلمها ابني هلا رح تساعده بالمستقبل، رح تبني شخصيته، تعلمه كيف يتعامل مع الحياة بس يكبر. أتمنى تكونوا يا ربي انبسطتوا كتير في فيديو اليوم. وإذا بتحبوا تكتبوا لنا كمان عن شخصياتكم، سلبيات إيجابيات، تشاركونا بأي شيء، كتير عن جد بكون مبسوطة لما بشوف أنا مشاركات من حضراتكم. وما تنسوا كمان تشتركوا بقناتنا وتكبروا عيلتنا. إذا بعدكم ما اشتركتوا تضغطوا لي على الاشتراك، على الجرس عشان يوصلكم كل فيديو جديد. باي باي، بتمنى تكونوا انبسطتوا بفيديو اليوم. وهلا بدي احكي مش عارفه احكي اليوم، مش عارفه احكي شو ضل بدي احكي كمان يا ساره. كنت اقول شيء مهم يعني يوصلكم كل فيديو جديد اللي من الفيديوهات اللي بنعمله. مش عارفه احكي مش عارفه جمال اليوم